احمد احمد، بس هذا التحدي عليك الله. يا تحدي؟ هذا تحدي الرماية. وانت خاف تقدر؟ لا لا اقدر. ومن شنو تتحداني؟ اتحداك بعد ما اريد عيديه. اذا فزتك ما اعطيك عيديه. ما تعطيني. يلا تعال. يلا. حبيبي هلا بيكم بمدينة العاب السيديه بغداد. هذه رياضة ال airsoft، هاي بندقية ال airsoft، وروني تحديكم. وبما انه تعادلتوا اثنيناتكم، اي احنا تعادلنا، هم نعطيكم هدايا، هذه الك وهذه الك. اشكرك. اهم شيء بدال العيديه. لا هكا دبه ما اريد، اعطيني عيديه. تريد عيديه؟ تدلل. ليش ما تدلل؟ تريد عيديه مو؟ متاكد؟ متاكد. هاي العيديه مالتك ان شاء الله تفتر بيها وتلعب بيها. جيب دبه طلعت عمي ما اريد. شو خلص مالته.